اشوفكم التكملة مال المشتريات مال المدرسة. اول شي ابلش بالجنط. اخذت هاي الجنطة لعلي، واخذت هاي الرقاوي، اخذت لها جنطتين، وعلي بعدهم راح اشتري له بعد وحدة، لان لازم جنطتين حتى يداورون بيها. وهاي البطارية لعلي ويا الجنطة خذاها، قال لها ماما نفس الجنطة. هاي الجنطة مالته، قال لها مال سبايدر مان مثلها هنا. وهاي الرقاوي قلت لهم رادوا هذا أصباغهم هيج نوعية. أنا طبعا قبل يعني ما أخذت لهم أصباغ هم نوعيتين بعد أصباغ، بس هم شافوا هذا هم حبوه قالوا نريد منه. أخذت حزامات العلي أسود وجوزي. أخذت جواريب ثلاثة، هذن رصاص ونيل وأسود العلي هذني، وهذني هم العلي. هذن الرقية أبيض، بس أبيض هذن. وأخذت لها من هذن اثنين اللي هي نوعية مفركش من فوق، أخذت لها هم زوجين. أخذت هنا علي بنطلون، أخذت له نيلي ولاستيكة منه، هذا واحد. وهذا البنطلون الثاني لون أسود وأحزام يعني من فوق، مو لاستيكة مثل هذاك. هاي الصدرية الرقاوي هيك شكلها من جوا ومن سادة من فوق، هاي وحدة. وهاي الثانية سادة يعني بس الدلع مالتها سادة. قلت له هذا القميص ياخه، هاي تكون النقشة مالته. قلت له هذا القميص الثاني هم ياخه، هيك تكون شكله. هاي هنا أخذت هاي مال كلينس، هاي إلي غرفتي. وأخذت هاي وردات شفتهم كلش حلوات عجباني، هيك صغار، هيك يكون شكلها صغيروني. أخذت لقوا هاي القلاصات أبيض، كل هاي هم قلاصات. أني هم ما أخذت لها، كل ما أروح السوق هم أجيب لها. هذا طول، هاي هم قلاصات. هاي دفتر العلي ودفتر الرقية، قالوا أريد ماما نكتب بيه ملاحظات بالمدرسة، قلت لهم مو مشكلة. هاي قلاصات، هذني العلي فيونكات. هاي القلاصات، هاي مساحات، هاي هم قلاصات. هاي كل مشتريات المدرسة. نسيت هذولي آخر شي، هاي الإجلادات، هذا العلي والرقية. هاي العلي هذا هم العلي، هذا الرقية. هذا الرقية. الضوة صاير عليها.